الفنان القدير خالد الذهبي والحاصل على أعلى الأصوات في المسرح القومي المصري. بداية تقول إيه على تجربة انتخابات المديرين في المسارح؟ قلنا تجربة جميلة طبعا تليق بمصر الجديدة في العهد الجديد إن شاء الله. الانطلاقة الجميلة لمصر كلها انطلاقة حضارية ديمقراطية حرية، فهي تجربة تليق بهذا المجتمع الجديد إن شاء الله، والمجتمع يستوعبها ويتفاعل معها، وإن شاء الله تؤتي أكلها وتكون نتيجتها مثمرة في جميع المجالات، ومنها الفنون ومنها الثقافة ومنها المسرح بالتحديد. طيب المسارح دلوقتي في مديرين حاصلين على أصوات عالية من أعضاء المسارح، وقالوا إن سيتم اختيار المدير من خلال الوزير. فبصفتك الحاصل على أعلى الأصوات في المسرح القومي المصري، ماذا لو تم اختيار من هو أقل منك في عدد الأصوات؟ هو طبعا اللي انا عايز اقوله ان احنا تقدمنا للترشيح في ظل قرار نعلمه جيدا بان سيتم ترشيح 3 اسماء اللي هم اعلى 3 اصوات، ويختار منهم رئيس المجلس الاعلى للثقافه اللي هو وزير الثقافه، واحد مديرا للمسرح القومي وكذلك للمسارح الاخرى. فاحنا متقدمين للترشيح ونحن نعلم هذا جيدا، طبقا للقرار اللي هو بمثابة عقد اتفاق تقدمنا للترشيح بناء عليه. فلم يذكر في القرار حيثيات اختيار رئيس المجلس الأعلى للثقافة للمدير، فله مطلق الحرية أن يختاره. بالتأكيد سينظر إلى عدد الأصوات، والرأي الأخير بقى للناخب اللي انتخب، يعني اللي ادى صوته للشخص ده. لو تم اختيار غيره هو صاحب القرار، الناخب هو صاحب القرار في انه يتساءل لماذا تم اختيار شخص اخر غير الحاصل على اعلى الاصوات. والله الاجابه كانت شافيه كافيه عافيه بالنسبه للناخب، لكن انا في رايي الذي تقدم للترشيح هو يعلم انه ممكن ان يختار حتى لو حصل على اعلى الاصوات او لا يختار، فمش هيبقى يعني منطقي ولا عقلاني ولا مقنع ان هو يعترض. يعني انت بتعترض ليه؟ ما انت متقدم للترشيح على هذا الاساس. لكن الناخب ممكن، مش هنقول برضه يعترض، يتساءل ليه تم اختيار شخص اخر غير اللي انا اديته اعلى الاصوات. اذا كانت الاسباب التي تساق في هذا المضمار يعني مقنعه للناخب فاهلا وسهلا وبها ونعمه، مش مقنعه ممكن يقول ليه وكده. طب انت شايف التجربة دي ممكن تستمر، ولا دي تجربة بس بمناسبة الثورة وهتعدي؟ لا، هي طبعا ممكن تستمر، لان هي اثمرت عده اشياء بينت ان فعلا يعني كان في اراء بعد الثوره ان مصر والمصريين غير مستقره وغير مستعده للديمقراطيه. التجارب البسيطه كده في وسط المسرحيين وفي وسط المسارح اثبتت ان احنا فعلا جاهزين للديمقراطيه. اولا الانتخابات مرت بسلام وبهدوء، والناس وبمنتهى الوعي وبمنتهى الشفافيه وبمنتهى الفهم والادراك لانهم بيختاروا مديرهم. دي مساله جميله جدا. يعني المساله الثانيه ان تم اختيار المدير من المسرح، من المكان، واعتقد ان الناخب برضه اختار اللي بينتمي للمكان. يعني باستقرائي كده للانتخابات اللي تمت في المسارح كلها، حسيت ان اعضاء المسارح انتخبوا اللي بينتموا لمسرحهم، اللي هم شايفينهم من زمان يعني موجودين في المسرح، بيحاولوا يعطوا للمسرح، بيحاولوا يبقوا متفاعلين مع زمايلهم. فالتجربة الحقيقة مثمرة وجيدة، وإن شاء الله لو تكررت، لو في سلبيات دلوقتي بعد كده مش هيبقى في سلبيات. كلمة أخيرة، ماذا تتمنى للمسرح القومي المصري؟ أن يعود كما أتمنى أن تعود مصر كلها. يعني مصر، أنا بقول إن إحنا جيلنا عاش نهايات عصر النهضة القديم، يعني عشنا أيام في عصر نهضة مصر اللي هو قبل عصر العصور الوسطى اللي مرينا فيها بقالنا 30 وأكثر من 30 سنة الحقيقة، لو شئنا الدقة أكثر من 30 سنة. فمصر إن شاء الله بتعود وتنهض من جديد، والمسرح بالتأكيد إن شاء الله في الظروف الجديدة عليه أن يتوائم ويعود لتقاليده. المسرح القومي يعود لتقاليده، يعود لهويته، يعود لشكله الحضاري الثقافي، لقيمه، لأخلاقياته.
اللي هي يعني بالتحديد في المسرح القومي ما قلتش كتير. يعني احنا في يعني داخل المسرح القومي تحت قبة المسرح القومي في تقاليد واخلاقيات الحمد لله على مدار ال 30 سنه الخدت 37 سنه بنتمي للمسرح القومي موجوده. لابد نعترف انها قلت شويه، ان شبه بعض الشوائب، لكن موجوده. هنرجعها تاني ان شاء الله، وكلنا بايدين بعض، سواء يعني ايا كان المدير اللي هيختار. المساله مش مساله مدير، المساله مساله حاله عامه موجوده عند المسرحيين، موجوده عند كل مثقفي مصر، موجوده في مصر كلها، موجوده عند كل اللي بيحبوا مصر. وده ان شاء الله يعود على مستوى حقوق الفنانين، على مستوى العروض اللي بيقدمها المسرح القومي، على مستوى الجمهور اللي المفروض يرجع للمسرح القومي. وان شاء الله نعرف نرجعه ازاي، بعروض قويه، بعروض قيمه، بفنانين المسرح، بنجوم المسرح القومي، بموضوعات تليق بالمرحله اللي احنا فيها، وتليق بعقليه الجماهير المصريه اللي اثبتت المصريين انهم فعلا حضاره وتاريخ وثقافه ووعي. فنان القدير خالد الذهبي، بالنيابه عن جروب فنانون انتم في العين والقلب، بنشكرك جزيل الشكر. شكرا جزيلا استاذ محمود، وبنتمنى لك، انا بتمنى لك على المستوى الشخصي توفيق ودايما تقدم ورفعه، وعلى المستوى العام بنتمنى لكل الناس الخير والسعاده.